قال لك العام هذا برعاية لحم فور في الكسكاس، وزيد مع واحد التتبيله يجيكم كيما تاع العرس، يذوب في اليد قبل الفم وطايب زبدة. طريقه تاع هاد اللحم فور خبوها في عينيكم. وقبل ما نبداو الوصفة حبيت نوريكم لحقتني هاد la série تاع هاد المرميطه من عند magasin شمعة. المرميطات هذوم هذاك ال inox المليح اللي ما يتصداش وثقيل، وزيد فيهم silicone surtout في التفوار ساعدوني بزاف. وكما شفتوا فيهم السخان صغير وال moyen والكسكاس كما تقدروا ديروه مرميطه كبيرة. ونبداو بالتتبيله تاعنا. عندي مغرفه تاع الزبدة، شوية تاع الزيت والثوم يكون مرحي، les épices، ملح، فلفل كحل، راس الحانوت، فلفل عكري، عندي تابل تاع اللحم وسبع بهارات، ونضيف قزبر مرحي، ملعقة صغيرة تاع la moutarde، عصره تاع القارص، بلا ما نساو زعتر راح تعطينا goût بزاف شباب. نروحوا نجيبوا هذوك المارس تاعنا تاع اللحم، وباش يجيكم بنين لازم تبلوا مليح هذاك اللحم تاعكم وتخليوه يريح واحد 2 سوايع هكذاك. بعد 2 سوايع جبت الالومنيوم تاعي كما شفتوا الطريقة. الحاجة الاولى نغلف قبل في ال papier cuisson تاعي، من بعد نغلف في الالومنيوم. ديروا طوماطيش من الداخل، حط لكم هذاك الماء تاعها راح تجيكم يعني la sauce في هذاك اللحم تاعكم وما يجيكمش ناشف. ونروحوا نجيبوا الكسكاس تاعنا من عند la marque Dulux، اشفاو على هذا الاسم. والحاجة اللي ساعدني بزاف هذا الكسكاس كيف فيه هذاك السيليكون، يعني راح يطيب كلش لداخل و la vapeur ما راهيش راح تخرج لكم، يعني بلا ما ديروا طريقه تقليدية تروحوا تغلفوا بالقماش ولا الومنيوم. هنا كما شفتوا رحت ندير الخضرة تاعي sautée اللي كنت درت لها هنايا الزبدة، استعملت الموشطو وزروديه يجوا بزاف بنان. عندي شوية تاع زيطه، اعشاب عطريه، 3 سنين تاع الثوم، عندي شوية تاع الحشيش والبصل كراميليزيوه مع هذيك الخضرة تاعكم راح يجي بزاف بنين. وهنا راح نروح نصوتي هذيك الخضرة تاعي bien sûr اللي كنت فورتها من قبل، يعني واحد 2 دقائق هكذاك. هنا اللحم تاعي كما شفتوا راهو ليك طايب زبدة. لا حبيتو تكوموندو la série هذيك تاع المرميطه تاعو ليك الحق العيد، ما عليكم غير تواصلوا مع الصفحة اللي خليتها لكم. انا خليت لكم حتى ارقام الهاتف اسفل الفيديو، وزيد خدمة توصيل متوفرة يوصلوكم حتى الباب الدار. سلام.